السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في فيديو جديد. كلكم بتسألوني أو كل طلاب الصف الأول الثانوي بيسألوني عن اختيار الشعبة بتاعت أدبي وعلمي، وهختارها إمتى، وهروح المدرسة ولا هتبقى إلكتروني ولا هتبقى عاملة إزاي بالظبط. لأن حاليا في طلاب كتير اختاروا فعلا شعبتهم واختاروا أدبي أو علمي. أنا حابب أقول لك حاجة، لو أنت لسه ما اخترتش شعبتك فأنت تقدر تروح المدرسة وتستفسر أو تتأكد تسجيل الرغبات بدأ ولا لسه. لأن هو هيكون مع المدرسة، الوزارة ملهاش دخل والوزارة ملهاش دعوة. هتعمله الكتروني؟ لا، مش هتعمله الكتروني. تسجيل الرغبات سواء من علمي او ادبي، لو انت عايز تخش علمي او ادبي يعني هتروح المدرسه وتسال على التسجيل بتاع الرغبات بدأ ولا لسه. ولو بدأ هيدوك استمارة تملاها عادي وتختار فيها انت ادبي ولا علمي. ولو كده برضو ما تقلقش، ان مع بداية الدراسة السنة الجاية ان شاء الله برضو هتقدر تختار وهتقدر تحدد انت ادبي ولا علمي في ظل الظروف الاستثنائية دي. يعني متخافش، مش هتحصل ازمة او مشكلة كبيرة. بس حاليا في مدارس كبيرة او تقريبا كل المدارس بدأوا يسجلوا الرغبات بتاعة أدبي وعلمي، وفي استمارة كمان أونلاين الوزارة نزلتها عشان تملاها من البيت، وبعد كده تروح توديها أو تديها للمدرسة بشكل أوتوماتيك أو شكل جاهز، أو كمان ترسلها لصفحة المدرسة الرسمية بتاعتك على فيسبوك. كل ده لو انتوا عايزين نتناوله في فيديو تاني ما عنديش مشكلة، نقدر نتناوله في فيديو تاني. لكن أنا حابب أقول لك، لو انت تعرف مدرس في المدرسة كلمه واسأله. لو انت مدرستك جنب بيتك تقدر تروح الصبح بدري كده وتسأل وتشوف عشان تتاكد الرغبات بتاعه مدرستك بدات ولا لسه. واي حاجه جديده انا هزودكم بيها اول باول، واي اخبار جديده هزودكم بيها اول باول. عشان كده ما تنساش سبسكرايب واشتراك وتفعل زر الجرس عشان تضمن ان كل حاجه تجيلك اول باول. وان شاء الله الاستماره دي لو عرفت انها لكل المدارس مش مدارس معينه بس، هنزلها لكم على الموقع بتاعنا هنا وهنزلها لكم في فيديو ان شاء الله. ونشوفكم فيديوهات جايه. ما تنساش اللايك تقديرا ودعما. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.